بسم الله، كيما راكم تشوفوا راني نغسل في الطعام تاعي. انا هنا الطعام شوفوا ديما هذيك الرغوه تكون نحوها، نغسلو 3 مرات ونصفوه مليح، وبعد ما نصفوه يعني نديروا له شوية زيت باش هذيك الزيت يعني الطعام تاعنا يجينا مزربح. مرحبا بكم مع حكيمة بلاسيمة، جمعة مباركة بالخير والبركة عليكم. أنا هنا نحن اليوم نحضروا الطعام مرقة حمراء ونوريكم الطعام تاعي. راني حنديروه بالدجاج. شديت 2 حبات بصل قطعتهم شوية خشين، ونقول لكم البصل كي تاع الطعام ما نديروش رقيق، ودرت مغرفة مسوحة تاع السمن و3 مغارف زيت، ونخلو هاد البصل يتقلى غير على نار هادية تاعي. شوفوا الخضرة اللي راح ندخلوا له، لوبيا موشتو، القرعة، الزروديه واللب، وهاد الحبة تاعها. ونقول لكم الحبوب الجافه نستعمل الحميصه واللوبيا ديك تاع القبايل باش تزيد تبنن لنا في الطعام تاعنا. شوفوا اللوبيا هذه نقول لكم حنا نقولوا لوبيا القبايل، يعني حنفخها غير في الماء، يعني ما بيتهاش. نقول لكم هذه تزيد تبنن في الطعام تاعنا. نقلي في الدجاج تاعي، نزيد هذيك اللوبيا تاع القبايل، ونزيدو نديرو même هذيك الحميصه ونخلو كلش يتقلى. التوابل عندي مغرفه كبيرة تاع العكري وشوية تاع فلفل الكحل، ونقول لكم يعني حنزيد رشه تاع راس الحانوت، ونحن نزيدو هذيك الرشه تاع راس الحانوت يزيد بنا في المرقه تاع الطعام تاعنا. هنا بسم الله رانا نديرو التمريقه على مرة. الخضرة تاعي نديرها كي الدجاج يبدا يدخلو الطياب نكمل مع الخضرة. انا جينا شوفوا الطعام تاعنا بسم الله. شوفوا كيفاش الطعام تاعي بعد ما غسلته راهو يتزربع وحده بسم الله، ورانا رايحين يعني نفوروه التوفيره الاولى. وهذوك الحبيبات شوفوا كي ينشف مليح وديروا له الزيت ما تخافوش. بسم الله شوفوا راني ننفس فيه باش ما ياخذليش وقت ويفور. بسم الله انا حين نبداو نشمخوه غير بشوية. احنا طعام تاعنا فار وراني ندير له بزيت زيت. بسم الله شوفوا كلش طابلنا، وهاد المرقات كيفاش جاتنا خاطره، وراني حنوريكم الطعام حاضر في طبق التقديم. ها الطعام تاعنا اليوم اللي حضرته معكم بلوبيا قبايل بسم الله. وشوفوا المرقه كيفاش جاتنا خاطر الله الله بسم الله. وراني رايحة نسقي معكم وتشوفوا هاد الطعام كيفاش جانا، وان شاء الله انتو تاني ديروه العائلة تاعكم ولا درتوه تاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم جمعه مباركة وفي امان الله.